عزيزي، احنا الإكراد والله اول الخدمة العراق كان عراق فقر، ولا بالقران ما كان عندي شيء. الاكراد طبوا بالعراق، صاروا بعيش، صار كل ما يلاعي ولا عراق ترفع. يا عراق، عراق وين كان عبارة اموال؟ وين انت هذا الفكر؟ انت وين هذا الزراعة؟ الكراد راحوا سووا العراق. نظامنا شنو؟ اطفالنا كتل هيشي بلاش، الدفنه بلاش. المن يا اخويا؟ هذا خطيه دا يخدمنا، اللباس لابس عسكري ودفنه بالقاع. هالشي كيف الكردي؟ وحرام عليك، لا الله لا غيرتك، والله غيره ما عنده. انسان يكون ما عنده غيره ايش يسوي؟ شري ما يسوي الانسان المؤمن. اسلام، الدين الاسلام شنو يقبل؟ شنو ضمته؟ دفنه هيك بلاش، ماكل شارب، انت عسكري لابس عسكري يخدم لك، ملعون. ليش الدفنه؟ ليش؟ جيب له سياراتك دفن عليه، ليش؟ انا شايفيني شيء بعد حي يجيب عليه تراب، خليه تموت.